अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सूरत an-Nisa आयत नंबर 15। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها آمين। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى ऊंची आवाज से حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون إنما التوبة इसको तौबातु नहीं पढ़ेंगे। इन्नमा
التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة फिर से إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة سوء नहीं है سوء फिर से إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم فأولئك يتوب الله عليهم फिर से فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حكيما عليما حكيما عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى फिर से وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى सय्यी या के नीचे क्या है और बारीक पढ़ें इसको फिर से वलैसती وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن फिर से قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار ولا الذين फिर से पढ़ें हम قال से أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما أعتدنا أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا
لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا ترثوا را की ज़ेर बारीक करें لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها फिर से ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا ऊंची आवाज से फिर से إلا أن يأتين بفاحشة مبينة إلا أن يأتين بفاحشة مبينة مبينة وعاشروهن بالمعروف وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا
تأخذوا منه شيئا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا وأخذن منكم ميثاقا غليظا ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم देखिए वखालातुकुम ठीक है खाला
وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم. जी, अब यहाँ पे भी वबनातुल अखी, ठीक है, अखी लंबा नहीं करेंगे, फिर से पढ़ें। وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم. وبنات الأخ وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت अब फिर से पढ़ें वखालातुकुम से। وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة फिर से من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم फिर से सुने देखकर और गौर से। وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم मिन निसाइकुम, मिनन नहीं है, मिन निसाइकुम। وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن फिर से فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم फिर से
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة फिर से فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما फिर से पढ़ें इन अल्लाह ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما
فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض फिर से فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما فإن آتينا أتينا फिर से पढ़ें فإذا أحصن فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما क्या गलती हो रही है? आतईना क्या पढ़ेंगे? सही लफ्ज क्या है? हमजा पे क्या है? बस, तो फिर उसको अतईना ही पढ़े, आतईना नहीं पढ़े। ठीक है, फिर से पढ़े फ़इज़ा فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك
नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।